السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتابعينا الأعزاء، مرحبا بكم في الدرس الثاني من سلسلة دروس ميكانيك السيارات. هذا الدرس غادي يكون إن شاء الله بعنوان سيكل à 4 temps. Les moteurs à essence fonctionnent suivant un cycle à 4 temps défini en 1862 par l'ingénieur français Baudrochat. كيخدم ولا لو فونكسيونمون ديالو مبازي على لو سيكل ديال لي 4 طون. ساهل بزاف. لي 4 طون هما واحد السلسله ديال العمليات اللي خص المحرك الانفجاري يديرها باش يخدم. الاولى اللي هي لادميسيون، سهله بزاف. ادميتر دون لو سيلندر لو ميلونج اير كاربيرون، ادخال الخليط ديال الهواء والكاربيرون للداخل ديال السيلندر. اول عمليه كطرا في هذه المرحله الاولى ديال الادميسيون هي لا soupape d'admission s'ouvre quand le piston est pomoro. هنا عندنا كنشوفو بلي لو بيستون كاين في pomoro على الشوم دو كومبيسيون. هنا لا soupape d'admission. Le piston descend et crée une dépression qui permet au mélange de rentrer dans le cylindre. La soupape d'admission se ferme quand le piston est pomoro bas. اشنو المعنى تاع الهضره هادي؟ في لادميسيون لا سوباب دادميسيون كتحل، لو بيستون كيديبلاصا لجهه ناحيه البامور با. هادشي كيخلق واحد النوع ديال نقص الضغط هنايا في لا شوم دو كومبيسيون، وكيجر كيدخل الهواء اضافه للكربيرون باش يملأ السيلندر. ملي كيوصل البيستون للبامور با لا سوباب دادميسيون كتسد كما غادي نلاحظوا دابا. هذه هي لا فاز الاولى من لي سيكل الاربعه اللي ولنا في الاول اللي هي ادميسيون. لا كومبريسيون، العمليه الثانيه كومبريسيون. comprimer le mélange gazeux pour augmenter sa température afin qu'il puisse brûler en dégageant un maximum d'énergie. من بعد ما دخل l'air plus le carburant للسيلندر، المرحله الثانيه هي لا كومبريسيون. الضغط هذاك الميلونج خصنا نضغطوه. علاش خصنا نضغطوه؟ جوج حوايج. اولا باش نرفعو من الضغط ديالو، ثانيا الحراره ديالو. هنا في هذه العمليه هذه كيكونوا لي بيس لي سوباب دادميسيون و ديشابمون كيكونوا مسدودين. الديبلاسمون ديال البيستون كيرفع لينا من الضغط والحراره ديال الميلونج كما كنشوفوا هنايا. مباشره من بعد السيكل الثاني كيجي السيكل الثالث اللي هو انفلاماسيون دي طونط. هنا نقدروا نقولوا فيه جوج، الانفلاماسيون بوحدها ولا دي طونط بوحدها. الدور ديال هاد التروازيام طون هو هاد الطون هو اللي اصلا كيعطينا الترافاي. كري ان ترافاي ا بارتير دو لا كومبيسيون دو ميلونج et le seul temps moteur. c'est le seul temps moteur. هذا هو في هاد لي طون بربعه، هذا هو لو طون الوحيد اللي العمليه ديالو كينتج عليها توليد الطاقه، بحيث ان لي في سوباب دادميسيون ديشابمون كيكونوا مسدودين. هنا كما قلنا لا كومبريسيون كترفع لنا الضغط ديال الميلونج. لانفلاماسيون هي لي تانسيل اللي كيعطي لا تعطينا لا بوجي. لا بروميير فاز انفلاماسيون لو بيستون étant au pomoro, une étincelle électrique enflamme le mélange. Celui-ci brûle instantanément. L'inflammation اللي ينتج عليها ان الخليط الداخل كيزيد الضغط ديالو في هاد لا شوم دو كومبيسيون. ما عندوش منين يخرج من هنايا ولا من هنا من جهه لادميسيون ولا جهه شافون، كيبقى ليه لو بيستون. هنا المرحله الثانيه هي لا ديتونط. من بعد لانفلاماسيون كتجي لا ديتونط اللي كتنتج على ارتفاع الضغط داخل الشوم دو كومبيسيون، كينتج عليها ان لو بيستون كيهبط وكي اونطريني معاه لو فيلبروكان. Deuxième phase détente, le piston descend, le volume augmente, la pression diminue. من بعد ما كيهبط لو بيستون لا بريسيون هنايا كتهبط لان الحجم كبر، ولو فوليوم كيتزاد لان الفوليوم تزاد
بريسيون كتهبط. المرحلة الثالثة هي إيشابمون إيفاكياسيون دي غاز بغولي. من بعد ما تحرق لي ميلونج كتبقى العملية الأخيرة وهي نديكاجي ونخرجوه بار ليشابمون. كتحل لا سوباب ديشابمون والبيستون كيديبلاصا من بوان موربا لبوان مورو باش يديكاجي لينا لي غاز بغولي. Les soupapes d'échappement s'ouvrent quand le piston est au point mort bas. Le piston remonte, les gaz sont chassés vers l'extérieur. Les soupapes se ferment quand le piston est au point mort haut. وهكا كتعاود السيكل عاوتاني ادميسيون كومبريسيون الى اخره. الدياغرام تيوريك. شنو هو الدياغرام تيوريك؟ واحد الدياغرام اللي كيبين لينا شنو كيطرفوا لداخل ديال السيلندر ديال الشوم كومبريسيون على جوج المتغيرات اللي هي لا بريسيون و لو فوليوم. هنا سميتو لا بريسيون وهنا لو فوليوم. A vers B هي l'admission. Le cylindre se remplit A vers B. هنا في هاد l'état initial عندنا la pression هابطة le volume هابط كاينين هنا عند A بوان مورو لو بيستون في بوان مورو وعندنا بجوج لا بريسيون والفوليوم هابطين. l'admission شنو هي نكبرو الفوليوم ولا بريسيون كتبقى هي بمعنى غادي نديبلاصاو من A ل B. احنا انتقلنا من بوان مور او لبوان مور با البريسيون ما تبدلاتش ويكون لو فوليوم كبر. ثانيا الكومبريسيون. في الكومبريسيون شنو خص يطرا؟ خص الفوليوم يصغر ولا بريسيون تكبر. وخصنا ننتقلو من بوان مور با بوان مور او بمعنى غادي نتحركو في هذا الاتجاه. Les gaz atteignent une pression de 10 bar 10 لي بار وتمبيراتور ديال 350 درجة. من بعد ما وصلنا لفان كومبريسيون اش غادي يطرا انفلاماسيون ديتونت. لانفلاماسيون ديتونت اش كنكتج عليها؟ لو فوليوم هو ما كيتبدلش ولكن لا بريسيون كتطلع بواحد بطريقة فجائية وكبيرة بزاف بمعنى غادي ديبلاصاو هنا من سي فيغ دي سمعنا فيغ دي بلا ما نتحركو بامورو. هيا en brûlant les gaz dilatent violemment une pression augmente poussant le piston. هاد لا بريسيون اللي طلعت بزاف اش غادي ينتج عليها؟ غادي عليها ان لو بيستون غادي يتحرك من بوان مورو لي فيغ بوان مور با ولا بريسيون غادي تهبط ولو فوليوم غادي يكبر بمعنى من دي ل كتبقى لينا ليشابمون اللي هي لي ديغاجمون دي غاز بغولي. هنا لو فوليوم كينقص لا بريسيون كتنقص بمعنى من او ل ا. هاد الدياغرام سهل وكيبين لك العلاقات ما بين لا بريسيون لو فوليوم و لو بوزيسيون ديال البيستون فين كاين. Seuls les gaz ont une certaine inertie. L'ouverture et la fermeture du soupape ne sont pas instantanées. La combustion dure 0,002 secondes. Une partie de la chaleur se dissipe. Il résulte une faible pression maxi, donc un mauvais rendement. Conclusion, le travail moteur S est faible. Le travail résistant R augmente. Le travail utile est insuffisant. شنو معنى هاد الهضره؟ ملي جينا نطبقوا هاد الدياغرام في موتور باش نخدموه ما كيعطيناش روندمون زوين ولا ما يقدر كاع ما يخدم. علاش؟ لان لو طون موتور اللي غادي يبقى يحافظ لينا على الموتور كيدور ناقص بزاف بارابول لو طون ريزيستون. لو طون موتور عندنا واحد ولو طون ريزيستون عندنا ثلاثة. شنو هو الحل؟ الحل هو خصنا نموديفيو
لوفرتور ديال لي سوباب وديال لي سوباب خصنا نموديفيوهم هما ولا ليوماج، يا انفوسيهم يا روتارديوهم باش نطلعو من لا فالور ديال الترافاي موتور.